الولاد، السلام عليكم، صحة فطوركم. دور البوبينا صحيبي، جينا راني عاودت وليت نحاجي لكم محاجيه جديدة كيما العادة. ولكن قبل ما ندخلوا في المحاجيه تاع اليوم لازم لها العنوان. المحاجيه تاع اليوم كاين بزاف ناس قالوا لي انت يا 11 12 11 سنة بلا كواغط، est-ce que حكموك la police ولا jamais؟ طبعا حكموني، ونحكي لكم واش صرا لي مع la police. المهم la vidéo هذه قبل ما نبداها نخليكم تستمتعوا شوية. راني في واحد المدينة لاصقه معايا، de toute façon وين نسكن انايا شابه بزاف، فيها ال calme، وخليكم تستمتعوا شوية بالمناظر. هذا القصر déjà، نبداو بهذه القلعة هذه وندير لكم شوية دوره في الازقه تاعها. هكذا les gens، استعدوا للرحلة. طبعا كما وعدتكم خليكم تستمتعوا شوية، تشوفوا شوية مناظر، غير نحكي نحاجي ونحاجي ونحاجي شوية، خلوي شوية مناظر قبل ما نبداو. في نتكلوا على ربي. كاين طوموبيلات، راني بالدبابه هكذا. هذه المدينة هذه calme، 1,6 مليار. ال calme اللي في هذه المدينة ما تلقاه في حتى مدينة واحدة أخرى. نصنعوا بالطوموبيلات. Ça va quoi؟ Voilà. فيها بزاف القصور. راكم تشوفوا الهدوء اللي موجود في هذه المدينة، يعني الإنسان يحشم يكون يهدر يعيط والله. شوف قديمة ياسر، ما قالوهاش تاع الشرق، قديمة ياسر. هذه الكنيسة تاعهم، معبد تاعهم، معبد تاع هاد المدينة. يعني نزلو نهبطو شوية لتحت، ندخلو في وسط الأزقة. هنا ما كاش centre-ville هنا. هذه الكنيسة من تحت، الشوارع ضيقة، وكاين واحد الكور مورايا بوك شنو يديرو، راهم يلقطو في الصوالح. هذا الزوج شوف الدنيا قاعد ضيقة. شوف الشوارع تاعها تقريبا ما كاش كاع البشر اللي يدور برا، ما كاش دراري يلعبوا، ما كاش الهراج، غير اللي riches. غير اللي riches يا شيخ. السور هذا يكون عنده كاش 500 سنة، parce que هما يحافظوا على التراث. كيما هذه وشنو هذه؟ هذه وشنو الطوموبيل هذه؟ شتاهو والله ماني عارف اسمها، ماشي مكتوب، مكتوب بيوكس، ما فهمتش. اللي يعرفها يكتب لنا في commentaire واسمها. هاو زعما اصبر تشوف، هذا مطعم زعما. الجروم بار، مطعم عندهم بار صغير من الأزقة. هذه البلدية la mairie من الداخل. شوف ان شاء الله العباد هذو اللي العباد اللي قالوا لي وعلاش تبغي ال calme، وعلاش تبغي تسكن في مدينة مهجورة ولا. راح يشوفوا هاد la vidéo يفهموا. ها واحد راح يدوبليني بال vélo. ان شاء الله يشوفوا هاد la vidéo يفهموا، هادو اللي قالوا لي علاش تبغي تسكن في مدينة هو صغيرة ومهجوره، ها هو السبب. انا نبغي نعيش هكذا والله. شوف كيفاه راك تشوف الهدوء. انا عجبتني هاد الدار هذه، château روعة. انا غير لاباس بيهم. كاين بزاف ناس دوك على بالي بلي حنا شعب قرعاجي يموت على التقريج. يقول لك وين هاد la ville، هاي الاسم تاعها اسمها Villennes-sur-Seine. هذه village صغير لاصق مع القرية تاعي، القرية الحزينة وين نسكن انايا، لاصقين معانا. الهدوء غير شوف، غير تحشم تكلاكسوني بالطوموبيل ولا بالبيسكليت. هاي فوارة وفات سيلي وما يشتيل خبسرت حسرة. واش دورت هنايا؟ Eh oui. Les riches يا خو، هو les riches اللي يسكنوا هنا. الهدوء يا خويا، الهدوء. راحت البلاد ما تسواش بالماء. عباك كون تجيب شي واحد مريض، مريضة هذوك اللي يبلعوا الكاشيات و اللي يمشوا بالدواء، لو كان تجيبوهم لهاد المدينة يبراو والله العظيم. والله كان تجيبوهم لهاد المدينة يبراو، يبراو. ما كان لا ضجيج لا هراج لا توسويس لا تمنشر لا خزرة عيانة، ما كاينش. تجيبوه حطوه هنا فوق هاد الكرسي وخليوه يبرا. هاي الدبابة وراهي مقارية، شفتوها؟ Voilà. En face ليه كاين parc تاع دراري صغار، جعلولة والزحليقة، ومن هنا كاين شغل شلال راك نروحو ليه. والله ويجيبو هادوك كون يبنيو هكذا بلايص كيما هادو، يبنوهم في الجزائر، يديروهم spécial الناس هادوك اللي مراض مساكن، يبنوها في الغابة بصح يخرجوهم كاع المدينة، يحطوهم هنايا مدة شهرين يبراو. شوف واقيلا ما نحكيوش كاع الفيديو اليوم، راه كاع تصوار. راك تشوف راه جاب لي ربي اليوم ما تروح كاع تصوار اليوم، ما كان لا فيديو لا والو. معليش خليكم تستمتعوا شوية. جيب واحد مريض حطوه هنايا تشوف الا ما يبراش. انا راني بعقلية، ماني مريض الحمد لله ما والو، بصح كل يوم كي نجي لهنا والله غير نريح، ننسى الهراج ننسى الضجيج. même نهار كنت بلا كواغط كنت نجي لهنا والله العظيم، غير كنت نجي لهنا غير كنت نريح من راسي. والله كنت نجي لهنا ما كانوش عندي الكواغط، كنت نجي لهنا غير كنت نريح من راسي. يروح لي توسويس، يروح لي هذاك تمنشير، هذاك وفلان شراها ودارها وما خدمش، كنت نجي لهنا نريح. نعمة، الله غير نعمة ما شاء الله. وزعما هنا وين يتلاقاو، زعما هذا هو ال centre-ville تاعهم، parce que هنا كاينه la gare، هيا يتلاقاو كاع هنا في هاد la ville. الله يحسرة، والله نهار كنت بلا كواغط كنت نجي لهنا غير نريح من راسي، ما يعرفني حتى واحد، ما نعرف حتى واحد، حتى واحد ما يخزر فيا خزرة كي واسمو. عيش حياتك، ما ديش مشاكل برك، هذا ما كان. parce que هنا تغلط شوية هكذا la police تمتم يجوك، ال calme هنا ما يلعبوش به. المهم ندخلو في الموضوع، نعاود نولي البلاصة ليها. ها بائع ال chicken بيس، الدجاج. Bon جماعة، أنا la police واش نقول لكم، نبداو من حاجة. أنا la police حكموني واحد 5 خطرات ولا 6 خطرات هنايا في فرنسا. À chaque fois يطلقوني، خطرة يديوني ال commissariat ويبيتوني ليلة وغدوة يطلقوني، خطرة بيتوني نهار وطلقوني، لي même pas نهار، نص نهار وطلقوني، خطرة داوني في باربيس، حكموني في Sacré-Cœur، داوني واحد الساعة وعاودوا طلقوني، الحمد لله دعاوي الخير. خطرة حكموني خارج من la gare تاع ال train، فيريفاوني وطلقوني. وخطرة واحدة برك اللي عولوا عليا باش يهبطوني. وين حكموني؟ حكموني مع صحابي، كنت مع صحابي في طوموبيل، حبسونا vérification، صاحبي ما عندوش ال permis، انا ما عنديش كواغط بصح صاحبي عنده كواغط، راك فاهم. هيا داوني لمركز الشرطة، commissariat، تحقيق هكذا، بصموني، صوروني، شكونك منينك، ويديسيديو باش يهبطوني البلاد. قال لك هذا نهبطوه للبلاد، ماشي ريح فرنسا. هاي ليك يا وليدي. عباكم داوني منا من باري، منا من باري داوني حتى Rouen، مدينة Rouen بعيدة على واحد ساعة ونص بالطوموبيل. داوني في الطوموبيل تاع la police، parce que علاه les dépôts هنا في باري كانوا كاع معمرين وقت الحراقة. كان ساركوزي داير حالة نهار داها ساركوزي في 2009. Bon هو داها في 2008 ال vote، فاهم وشنو، في 2009 زيرها، دار حالة في ال clandestins اللي يحكموه البلاد. حكموني داوني ل Rouen، داوني ل Rouen هكذا، هيا بيتوني ليلة في Rouen في واحد dépôt. Parce que علاش les dépôts هنا كانوا معمرين، كاين 3 les dépôts هنايا، كاين تاع Charles de Gaulle l'aéroport معمر، وكاين تاع فانسان معمر، وكاين تاع اسمو الاخر تاع Plaisir كان معمر. كانوا كاينين 3 les dépôts هنا في باري معمرين حراقه، ما لقاوش وين يديروهم. هيا داوني ل Rouen. بعد ما داوني ل Rouen بت ليلة فيه، تلاقيت مع واحد العنابي، العنابي هذاك غدوه من ذاك هبطوه. هيا قبل ما يهبطوني انا طبعا تعقب عند ال juge، داوني لعند ال juge هكذا، قالوا لي est-ce que عندك avocat تاعك؟ قلت لهم ما عنديش انايا، قلت لهم ما عنديش دراهم باش ندير avocat. قلت لهم جيبوا لي avocat تاع الدولة تاع الباطل هكذا، يسميوه commis d'office. جابوه لي، جابوها لي ولا غير مرا. قالت لي علاش حكموك ومنا؟ حكيت لها، قلت لها ودي ما درت والو، كنت في طوموبيل مع صحابي حكموني. بدات تسقسي فيا، هي نجاوب وكذا منا. قالت لي OK. دخلنا لعند ال juge، راني قاعد، قلت له سيدي juge سمعني مليح ما تقطعليش غير الهضرة. دخلنا هكذا، bonjour monsieur، monsieur bonjour، وكانوا la police تما دايرين بينا. طبعا ما يخليوش تقعد مع ال juge وحدك، لازم la police طبعا منحيين لك les menottes ومنا. هيا بدات الجلسة، قال لك على ال juge، قال لي علاش حكموك؟ قلت له كنت في طوموبيل. قال له est-ce que، قال لي est-ce que انت اللي تهضر ولا l'avocat تاعك؟ قلت له نخلي l'avocat تاعي هي تهضر، parce que هي تعرف la loi وتعرف كلش. ابدا قال لك هذا حكموه في الطوموبيل بلا سبه، ما داير والو، زيد راه عنده 5 سنين في فرنسا، même pas 5 سنين، كان عندي 4 سنين وما داير والو وراه خدام. قال لي est-ce que عندك les fiches de paie؟ قلت له ما عنديش، انا خدام في الكحل. هيا وبدات الجلسة هكذا، منا هو يهدر و l'avocat تهدر، هو يهدر l'avocat تهدر، والغراق من جاي اللي من يهدر، l'avocat تاع la préfecture يهدر باش يهبطني. شوف داروا واش دار، دار هذاك الغراق اللي حب يهبطني، دار واش دار، ما قدرش حتى مع الاخر هكذا قالنا خلاص رفعت الجلسة. ال procureur، ال juge، وانا قلت اخرجنا هكذا la salle. قالت لي l'avocate، قالت لي مهما كان الخبر الا مليح، ايا مليح. قالت لي ولا ماشي مليح، قالت لي ما تبداش تعيط ودير سمير ولا. قلت لها normal، خليها على ربي. قعدنا يا ربي ربع ساعة، عاود عيط لنا ال juge، ارواحوا عاودوا ريحوا. هيا قال لي واش قال لي؟ قال لي monsieur vous êtes libre. ايه عباك وشنو كي قال لي vous êtes libre؟ L'avocate هذيك والغراق، ها يعني الغراق، يعني l'avocat تاع la préfecture اللي حب يهبطني، ما فهم والو، حكموا واحد les nerfs. انا ميت بالفرحه. قال لي باك واحد نص ساعة رفد قشك وخرج. ايا انا خارج من la justice هذيك ميت بسعادة في Rouen. داوني Rouen، ما كانوش عندي دراهم، كانت عندي واقيلا 5 اورو في جيبي. خرجت هكذا، l'avocate سلمت عليها، خمست معاها ويعطيك الصحة منا كذا، وبعد خرجت هكذا داوني، عاودوا رجعوني لل dépôt. قالوا لي لايم حوايجك، قلت لهم شو من لايم الحوايج؟ ما عندي حتى حوايج. المهم دوشت هكذا، عطاوني سربيته، دوشت، عطاوني dentifrice، غسلت سناني وكذا. ايا من بعد جاهم الفاكس من عند tribunal، قالوا له طلقوا خلاص، c'est bon. عطاو لي الفاكس هذا، قالوا لي signé signé، فتحوا لي الباب، قالوا لي خرج. انا خرجت من الفما ما نعرف والو في Rouen، وزيد مور Rouen، زيد مور Rouen شوية البلاصة اللي فيها ال dépôt. خرجت من الطريق هكذا، هي شحال بعيدة عليا Rouen؟ فيها واحد 15 minutes، 15 كيلومتر، واحد 30 minutes à pied. يعني انا وين داوني؟ واحد ال dépôt خارج مدينة Rouen، ماشي في Rouen هكذا. Oiselle واسمها هذيك المدينه، Oiselle جاية من Rouen. فتح لي الباب، قال لي خرج. قلت له كيفاش نروح؟ قال لي ما على باليش، قال لي روح منا وبقى تمشي حتى تلحق la ville. قلت له شحال؟ قال لي واحد نص ساعة à pied. انا خرجت راني ميت بسعاده، نمشي في وسط الطريق هذيك ونمشي وداير هكذا stop، حتى حبست لي طوموبيل داتني. طلعت معاه هكذا، monsieur bonjour. قال لي وين كنت؟ قلت له كنت هنا في ال dépôt. قال لي وعلاه؟ قلت له دينا بلا كواغط. قال لي اطلع. Finalement هذا اللي حبسني policier، اقسم بالله غير policier حبسني، وصلني حتى la gare تاع Rouen. قال لي عندك باش تروح؟ قلت له والله ما عندي دورو. قلت له بصح دوك نعيط لصحابي، مازالني شفا. عيطت ليوسف اللي خدمت معاه في بيتزيريا. يوسف بعث لي صاحبو جداني مسكين. والله ذاك النهار هذاك غير شوف، هذيك هي اول مرة اللي يدوني فيها ال dépôt واخر مره. في 11 سنة بلا كواغط حكموني. هذه كما قلت لكم اربع خطرات يطلقوني وخطرات اللي يحبوا يهبطوني. الحمد لله وطلقوني وهذه هي. المهم هذا هو الفيديو تاع اليوم. الفيديو تاع اليوم تفاصيل راه كاع تحواس، نبدلوا شويه، ماشي غير المشاكل المشاكل. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا شوية بهذه المناظر الخلابه، ونشوفكم غدوه ان شاء الله فيديو جديد، وتحياتي للجميع والسلام عليكم. Voilà.